جاي لك يا نام. هتتجوز عليا تاني يا حمزه؟ اصحوا. في مصيبه داخله عليا. عايزكم ترحبوا معايا باسم. بجد مش مصدق ان احنا اتجوزنا خلاص. انا هستناك في الروم. ها كل دي عروسته؟ نهار اسود. حمزه فين؟ مش عايزه اضربك. ممكن تمدي ايدك على واحد قد ابوك؟ اه يا تتجوزني يا ترفدني. هو مش انشي لما اخذك كانشي؟ ده حمبوزي مفيش منه اتنين. ودي بتاكلني وعايزه اتمرن. مش كنت جيت معايا الشقه؟ ايه انت واطي؟ انت حقير؟ من دي بقى ان شاء الله؟ لا انا لو ايش هرجي في مدرم سيس مش هيحصل اللي بيحصل لي ده. قلبي يا رب. هو انت مش هتبوسني؟ مع السلامه. الزوجه 18 من السبت الى الاربعاء الرابعه عصرا على قناه مصر الاولى.